نجيب mon ami، قالت لي non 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 non. هي اش غدير ب mon ami الفقيه؟ اش كضحك عليها؟ خوتي، انا لحقت لكم الفيديو ديالها وكتبوا لي في التعاليق على هاد ختنا اللي قال لها تزوجي بهاد خونا هذا. يلا كتبوا لي في التعاليق اخوتي. السلام عليكم. راه niveau كبير، راه niveau كبير. المهم الفقيه، الفلوس كاينه. والفقيه سيدي عثمان. قول لي اخويا. مرحبا سي فقيه. هاد السيدة عجباتك، بغيتيها ان شاء الله؟ مرحبا، علاش لا. واخا، تفضل تفضل، هضر معاه، تفضل. اختي، لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. شي مزيان. تقريبا شحال ديال الفلوس خص يكون عند سي يوسف؟ كيفاش تقريبا؟ فاش تقريبا؟ فاش؟ يعني انا كنستثمر في هادشي ديال العقار. المهم الفلوس كاينه. قول لي شحال تقريبا عندك في ال compte؟ فايت 100 مليون؟ فات أنا الحمد لله. المهم ما نقدرش نقول لك، ولكن فايتها. ياك؟ راه بصح معاك. دخلنا لك والله. اه. ايوا تبارك الله ما شاء الله. كاين عندك الدويرات ديالك، عندك مسائل ديالك؟ كل شيء كاين، كل شيء كاين الحمد لله. كاينه الدار في مراكش، عندي الدار في مراكش. اها، برطمه؟ برطمه. شحال عندك فيها مترو؟ عندي تقريبا ديك غير 100، 10 على 10. جفاف؟